السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع المفيد الأولى إعدادي دولي مسار دولي صفحة 19 لاباج 19. دونك دائما أنجزوا ثم صححوا من خلال الفيديو. دونك ليكزارسيس 26 une famille achète 7 tasses هذوما لي طاس à 10 درهم فيرغول 95 لين الواحد هذا الثمن ديال طاس وحدة. يسات سكوب هاد السكوب هما الطبيسلات التصاورين à 10 درهم فيرغول 05 لين الواحدة. Donc, parmi les expressions suivantes, recopier celles qui permettent de calculer la dépense de cette famille. يعني شحال غتخسر هاد لا فامي في هاد لي طاس هادو هاد لي سكوب. دونك شرات 7 هذا الثمن ديال لي طاس هذا الثمن ديال لي سكوب. دونك ليكسبرسيون نشوفوا الاولى. هنا قبل ما نشوفوا لي زيكسبرسيون اكيد كلكم غادي ديروا 7 طاس يعني 7 غتضربوا في الثمن ديال الطاس الوحده وغتضربوا 7 في الثمن ديال السكوب الوحده وغادي نديروا الجمع. دونك 7 فوا 10 dirhams,95 plus 7 fois 10 dirhams,015 ou bien 0,5. دونك هنايا هادي جمعنا الأثمنة بجوج هما راه كاين هنا واحد الخطأ لأن هادي راها 10 دونك خاص تكون هنايا 10 خاص تكون 10 هنا 10 هنا 10 كلشي خاص يكون 10 لأن كاين خطأ في الكتاب. طيب دونك هنايا هما جمعوا لي بري الأثمنة ديال الطاس والسكوب ديالو عاش ضربوا غير الثمن هذا في 7 هذا حسبوا غير واحد. دونك هذه الخطأ الأولى خاطئة. الثانية دونك داروا 7 في الثمن ديالو وزادوا على 7 في الثمن ديال الآخر. دونك هذه صحيحة مزيان. نشوفوا ليكسبرسيون الثالثة. هذه جمعوا الأثمنة بجوج وضربوهم في مرة في 7 لأن نفس العدد ديالهم. دونك هذه صحيح. هذه درنا نفس الخطأ هنايا ضربنا غير في ثمن وحده وهذه حسبنا غير سكوب وحده ولا بيان هذه ديال الطاس دونك حسبنا غير طاس وحده. دونك لي صحيحه هذه وهذه هذه ديفلوبي وهذه فاكتوريتي بجوج صحاح. تري بيان كالكولي مونطالمون لا ديبونس دو سيت فامي. اذا ان شاء الله تخلص لا فامي هذه دونك غادي نشوفوا الاسهل. دونك حنا ديما الفاكتوريزي هي اللي كتكون سهله في الحساب. دونك 26 دونك نحسبوا بهذه الطريقه هذه سهله. دونك ديما غنصبحو اونتر بارونتيز هو الاول. دونك هذه اللي جمعناها تعطينا 20 وهنا دونك 21 هنايا تعطينا 147 دونك هذه بالنسبه للبي هي درناها في الكتاب. L'exercice 27 pour remplir un bassin de 1000 litres. هذا الباسان هذا الحوض هذا بغينا نعمرو ب 1000 لتر. on dépose دو روبيني يعني استعملنا جوج روبينيات. الروبيني الاول البروميي سيكول 3 لتر دو بار مينوت يعني كيعطينا 3 لتر كيخوي 3 لتر في الدقيقه. اي دي سكوند هذا الدوزيام زعما الثاني الروبيني الثاني يدير 6 لتر 6 لترات في الدقيقه. دونك on ouvre ce robinet pendant 80 minutes حليناه ل 80 دقيقة. écrire une expression R يعني غتعطي واحد العبارة نسميوها R و interviennent les 4 nombres écrits en rouge يعني خصنا نستعملو فيهم هاد les 4 nombres en rouge هادو اللي بالأحمر نستعملوهم pour connaître la quantité d'eau qu'il reste à verser pour remplir le bassin. يعني شحال ديال الماء يخصنا باش يعمر هاد لو باسان. دابا حنا بغينا نعمرو ب 1000 لتر. اذا لا حليني هاد الروبينيات لمده 80 دقيقه واحد كيعطي 6 لتر واحد كيعطي 3 لتر. دونك ما غاديش اكيد ما غاديش يعمر لينا 1000 لتر. شحال غتبقى خاصه. دونك ليكسبرسيون اللي غادي نديرو دونك كاين عندنا حنا بغينا هذا يكون فيه 1000 لتر غنطرحو منا شحال خوينا فيه. دونك هنايا الاول حل كيعطينا 3 لتر في الدقيقه مادام حلينا 80 دقيقه اذا 3 في 80 دونك نقصو منه 80 في 3 و 80 في 6 الاخر 80 دقيقه كل دقيقه كيعطي فيها 6. اذا غنجمعوا الماء اللي تصب فيه نطرحوه من 1000 لتر وغنعرفوا شحال غادي خصنا ديال الماء. اذا هذه هي ليكسبرسيون بالنسبه ل بالنسبه ل B calculer cette expression en conclure par une phrase. دونك هنايا غادي نحسبوا شحال غيخصنا ديال الماء. اذا نديروا الانجاز ديال العمليه. دونك هنايا 1000 نسبقوا هاد اونتر بارونتيز. دونك هنايا عندنا 240 بليس هنايا 480
من بعد غنجمعو هادي مع هادي، دونك غتعطينا 0.12.7 ومن بعد غنحسبو غتعطينا 280 litres. Donc هادي هو اللي غادي يخصنا. On passe à l'exercice 28. Dans un livre, il y a 14 chapitres. Le premier chapitre contient 10 pages d'exercice. Donc عندنا في واحد الكتاب 14 chapitres، 14 الجزء. Le premier chapitre الأول contient 10 pages. Donc الأول فيه، donc هذا 28. Donc الشابيتر الأول فيه 10 باج، فيه 10 ديال لي باج ديال التمارين بطبيعة الحال. 7 شابيتر يعني 7 لي شابيتر شحال فيهم؟ اون 6 باج، فيهم 6 ديال لي باج. لي زوطر اون 5، ما تبقى فيه 5 باج. ما تبقى شحال عندنا حنايا 14 شابيتر، غنحيدو منه 1 و7 هي 8، غيبقاو لينا 6 باش يكون المجموع هو 14. Donc écrire une expression qui permet de calculer le nombre de pages d'exercice de ce livre. Donc l'expression اللي غادي نكتبو، اذا باش نعرفوا لو نومبر دي باج غنديرو 1 fois 10 plus 7 fois 6، لان 7 لي شابيتر فيهم 6 ديال لي باج، واخيرا 6 ديال لي شابيتر اللي بقاو فيهم 5. دونك نحسبو، واخا ما قالوش لينا نحسبو حنايا. المهم هادي هي ليكسبرسيون. دونك هادي غتعطيني 10 plus 42 plus 30، دونك هي 52 plus 30 هي 82 pages. Donc on considère la figure suivante. عندنا هاد لا فيغور هادي، دونك فيها هنا ان كاري مربع، فيها ان تريونغل مثلث، تريونغل ريكتانغل قائم الزاويه، وهذا لو بلون بقى عباره عن مضلع بوليغون. Très bien, donc écrire une expression permettant de calculer l'aire du polygone non blanc. Donc on a l'aire المساحه، donc l'aire هي المساحه ديال هذا البوليغون البلون الابيض. دونك القضيه كيفاش؟ بنفس الطريقه اللي كنا درنا في الصفحه السابقه. غادي نحسبوا المساحه ديال المستطيل ككل ونطرحوا منه المجموع ديال هذا الكاري وهذا التريونغل باش يبقى ليا لو بلون بوحدو. دونك هنايا هنا غنكتبوا غير ليكسبرسيون والثانيه نحسبوها. دونك هنايا في الاول ليكسبرسيون شنو هي؟ دونك لير ديالو كله، دونك نديرو حنا لير ديال البوليغون بلون. دونك لير ديال هاد الريكتانغل كله هو الطول في العرض 11 في 6، وغنقصوا منها المجموع، نديرو لي كروشي باش نحسبوا المجموع ديال الكاري. دونك الكاري عندي هنايا هذه 6 نفس العلامه بمعنى قد، يعني هنايا 3، دونك 3 في 3 هي المساحه. ونزيدو على المساحه ديال التريونغل، كنعرفوا بان المثلث المساحه ديالو هي القاعده في الارتفاع قسمه 2، 4 في 3 قسمه 2. طري بيان. دونك هنايا نحسبوا اونتر بارونتيز تعطينا 66. هنا نحسبوا ثاني بين اونتر بارونتيز، دونك 9 بلس هنايا 6، دونك هي 66 موان هنايا تعطينا 15، وهنايا تعطينا 1 و 5 هي 51 بطبيعة الحال متر كاري. دونك هنايا ليكسبرسيون هي هذه، و كالكولي ساتير هي من هنا، هي هذه من هنا. Très bien. Conjoncturer la valeur de l'aire demandée et la vérifier après calcul grâce à l'outil GeoGebra. Donc هاد l'outil GeoGebra هي واحد اللوجيسيال كنعطيوه هاد لي ميزير هادو، و الا طلبنا منه مثلا المساحه لير ديال هاد البوليغون تيعطيها لينا. دونك لا درتو في اللوجيسيال مثلا راه يعطيني لو ميم ريزولتا اللي هي 51 متر كاري. Donc soit A, B et C des nombres entiers tels que, donc A, B, C des nombres entiers عدد صحيحة. Donc عندنا A fois B est égal à 6, A fois C est égal à 10, B plus C est égal à 8. Donc calculer A, B et C. Donc هنايا كما كتلاحظوا، دونك عندي هنا A fois B est égal à 6، إذا A من لي ديفيزور ديال 6، يعني من القواسم ديال 6. شنو هما الاعداد اللي كنضربهم بعدا تعطيونا 6؟ كاين 3 في 2 وكاين 6 في 1. دونك كاين 3 في 2 وكاين اما 6 في 1. هنا ا عاوتاني من لي ديفيزور ديال 10 من القواسم ديال 10،
إذا أ قاسم مشترك ل 16. إذا شنو هو القاسم المشترك ديال 16؟ كاين غير 2 فقط. إذا أ تكون 2 لأن هو القاسم المشترك. مزيان. دابا هنايا عندنا 6 سيتادير هنا 3 2 فوا 3. هنا عندنا 10 سيتادير 2 فوا 5 جوج في 5 تعطيني 10. هنا بي بلس سي. بي لقيتها هي 3 ها هي. دونك غندير هنا 3 وهنا عندي 8. دونك 3 زائد شحال تعطيني 5 تعطيني 8 هي 5. الوغ أ هي 3 هي 2 بي هي 3 و سي هي 5. Très bien, هنا je dois acheter 3 cahiers de 96 pages à 3 dirhams,80 لا الواحدة. 2 cahiers هنا شريت 3 دفاتر ديال 96 باج 3 دراهم فاصلة 80 الواحد. 2 cahiers de travaux pratiques à 7 dirhams,20 الأعمال التطبيقية داك ورقة مسطرة ورقة بيضاء غير مسطرة ب 7 دراهم فاصلة 20 لا الواحد. بوشيت d'instruments de géométrie يعني ديك البوشيطة ديال الأدوات الهندسة ب 29.90 درهم. دونك ساشون كو جو ني كان بيي دو 100 درهم عندي غير 100 درهم ورقة ديال 100 درهم. دونك puis-je acheter aussi un cahier de texte à 20 dirhams,40 واش نقدر نشري واحد الكاي دو تكست ديال النصوص ب 20.40. دونك لا كيسيون هي ايطابليغ لا بونكتياسيون اي ميتر لي ماجيسكول نيسيسير. يعني قالك غير عاود ودير الماجيسكيل و لي بونكتياسيون هما الفاصله النقطه علامه استفهام. حنايا غادي نديروهم وغادي نجاوبوا على ليكزيرسيس في نفس الوقت. دونك هنايا الاولى هو كاين ماجيسكيل يعني مزيان. هنا لا هنا خص تكون واحد الفاصله. دو كايي دو ترافو براتيك لا حتى هنا اي اون بوشيت d'instruments de géométrie الى اخره ساشون كو. دونك هنايا خاص تكون بوين. خصنا نرجعوا للسطر وهذه نبداوها بماجيسكول ساشون جو ني با ان بي الى اخره. دونك هنا بويج ملي كيكون الفيرب والسي جي مقلوبين. دونك راه هذا سؤال. تري بيان. دابا نجاوبوا على لا كيسيون. دونك عندنا 3 دفاتر ب 3 دراهم 3 في 3 دراهم فاصلة 80 بلس 2 كاي يعني جوج دفاتر ب 7.20 بلس هاد البوشيطة هادي وغادي نحسبو هادشي هذا. دونك هنايا تعطيني 3 في 0 3 في 8 24 11 هنا 0 4 14 هنا 29.55 درهم فاصلة 70. دابا غناخد هاد البيي ديال 100 درهم اللي هي 100 درهم وغنقص منها هاد 55.70 بطبيعة الحال غتعطيني 30 44. هنايا 20.40. دونك من 100 درهم غادي تبقى لي 44.30 اللي هي كبر من ثمن هاد الكاي دو تاكس اللي هو داير غير 20.40. دونك je peux acheter ce cahier de texte. إذا إلى هنا أنهينا صفحة 19. شكرا على الانتباه والسلام عليكم.